بسم الله الرحمن الرحيم. يا يغموش يا يغموش يلغموش يلغموش الغموش الغموش مرغموش مرغموش إلى غموش إلى غموش مرش مرش مربوش مربوش جل الجليل صاحب الاسم الكبير. الأرض بكم ترجف والرياح بكم تعشف والأودية بكم تخفق والجبال بكم تتزلزل واسماء الله نار محرقة محيطة بكم يا عمار هذا المكان، وإلا فتزل الملائكة عليكم من السماء بشهب من نار فتقطع منكم الأمعاء وتتركم مطروحين ماتمين مسروفين. الله الله الله. الكلام كلام الله والعبد عبد الله والأمر أمر الله ولا إله غير الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أيها الملك طارش ليس لكم منه راحة حتى ترحلوا من هذا المكان، وأعظم عليكم يا معاشر الأرواح والأعوان أن تنزلوا على عمار هذا المكان بالسلاسل والأغلال في أعناق بالهيبة والوقار. اسمعوا وأطيعوا وأطردوهم وابتلوا حرقاتهم واذهبوا عمار هذا المكان وحريمهم وعيالهم من طريق الخدام، وسيروا في خدمتي حتى ينتهي عملي بحق كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. هيا اسرعوا بالرحيل في وقت هذا. الوحى الوحى العجل العجل الساعة الساعة. بارك الله فيكم وعليكم. صدق الله العظيم.